معاها. جاني معاها نعاون. جهة فيها جهة كل على خاطرك، شد معاها. رد بالك بشوية، ارتاح ارتاح. ترتاح. ارتاح. ارتاح. هبط الروب. سد يا منزز. امشي، ما تنرفزش، ما تنرفزش وما تبكيش، ما تنرفزش. طلع بالك. خلي توا الليلة تتعدى، يعمل نهار غدوه تفهموا فيها من اول جديد، مش الدنيا مسيبه راهو عندك امك. ده حتى انا عندي يوم، مش مني انا كده مخدوع من شجرة. اي. عندي مش امك مني. امها مش كيف. يدي مالا من اسمع، الشغل. نبه عليك. لا حيدك. ما تحكيش الليلة وتدكها ونبه عليك، خليها رايحة. انا محكوك. اي برا زوز توا. امي اطلب. وراس بنتي لما ننصرك برا في زوز. الامان، في الامان. في الامان، اي. ننصرها فلسطين. في الامان، سلامة. امي اطلب. صح عليك، صح عليك، صح عليك، ماشي. مبلغ عيبة ديناري ضربها صاحبي تركب 66 كيف. ديناري تجي تشوف من ناحية ديناري، ديناري حق تعرف، اما هذاك شو يرحم على الجماعة اللي يعرفوا بدا طول عمره. ما عادش نجم، يامي يامي. هو عليا، وش هو عليك انت؟ عزيزي عزيزي جحلي، ça va طبعا ما عادش نجم. سبعين يا عزيز، خدم واحد عندك مش شباب. الله لا يربح اللي عرفني بيك الاول، الله لا يربحه. فاش قال لك لماذايا؟ قال في البيجامه امي هي معناها لي ميلة المحضر، وانت ما تتصورش معاها على خاطر بمالي هك. انا قلت هكا؟ بلاش قلت. اسمع، ما تقولنيش في كلام ما قلتوش. انا قلت ما فيها بيس كان مرة في حياتها هكا فرحة ولدها راهي لبست روبة ولا جبة ولا كريت فوطة وبلوزة كيف ما نعرفينا. بصراحة مالية ما جاتنيش. شباه مالية، المالية شباه مالية، شقولك يا كان لبست مينيل هنا ولا ميكرو، فهمتي، وسرتها عريانة وهي شلافت شلافت تتلاوح بكل هكاك و mise en plis normal، تعمل خاصة في راسك. شقولك باهي هكاك عجوز في الثمانين تقول خذني بحلال، خذني، شقولك فيها حلوات؟ امان عزيزي، تتفيسخ على مرايتك في ليلتها الاولى معاك، تينا قلت لك توصل لهكا الدرجة ولا هكا المواصل. تي ما سامحني، انا كيف نهز الالبوم وتصاور يتفرجوا فيهم صحابي وعائلتنا الموقره، سامحني يلقاو امك ضاربه وشمه بين العينين هكا كبرها وتتلكلك في ماليه، سامحني انا ما يساعدنيش هكاك، c'est pas normal حتى تعرف. تتلكلك في ماليه، امي تتلكلك في ماليه، هاك امي هذيك تشري داركم وجيرانكم ونساكم وعمتكم الكل، ça va؟ وناس بكري يرحمهم اللي انت ناسيه روحك يقولوا شكون ينحي خشمه من وجهك. انا نحيها من وجهها خشمي باهية. اسمعني، وانا خالتك راهو كان مسمامة شلقت بيها سهرية كاملة وانا متصدرة وهي تهز وتحط تهز وتحط وتكحرني في قحرين تقول فكيت لها درا شنو مالا تخلي ما ريتهاش انا. تي كلكم تخطعوا وتريشوا، كلكم كلكم. مرت خوك هذيك كي تسمى مرت سكوبيدو، هذيك تقول مرت بوباي ماشية جاية مطبقة بكلها. امي قالت بدنا كي الشاشة هذيك وجارتكم هاك المسمامه الاخرى قالت اي قالت بقلاوه الهنا كل واحد ما يدورش طرف باكيت هذيك بقلاوه بالحمص منفخ شوف فيه والجازوز، قالت هذا جازوز مر، جازوز مر ولابسه مربابيك يا شيرين، هقول مربابيك. انا ما منعتش، انا قلت لها مسبوع، انا مسبوع، انا مسبوع، قالت لها مسبوع وفزت وشربت نص يد، ها ثلاثة يدين، هاني شريت طويلة انا بالعين، فزت شربت نص يد ما لقاش باش نشري، نتكلم ولا نسكت، هكا قلبي فيه دمانه. بربي فبنتينا قالت هذا الكل ما شد عندك اختك اكل بزمه المدحضحه ضربت لي روبه في الاورانجيت بقص من بعيد اللي يدخل من الصاله يلفتوا انتباه الروبه نتاع اختك، فهمتني؟ قعدت لي فوق الكرسي وتشبت فيا، نسمع فيها بذني هذا نسمع فيها، قالت واه هذه عروسه بسم الله هاي طلعت كي الحال بوده، ظهر لي قده في دشره فيها كان 4 كليب ودار، بربي هكا ظهر لك انت تسكت لها. سكت ضم عليه. كان انا سبتكم قدام خوك خليقة مضروب بدنه كله تسيره هكا من هنا في جنبه في فيرجولات كلها فيرجولات، اختي عندكم غير رزله ولا في l'autoroute ولا رزله قدام الباب حاز الكياس، نحوز الكياس، انا نحوز الكياس، خلايق ماخذكم تخذيتك وندمت انا. انت تتكلم على دارنا، داركم نضيعها، انا داركم نضيعها وما عادش عيني بيك، العرس ما عادش عيني بيك، رجعني يا خويا فلوس. ليه يا عزيزي؟